تحية طيبة لقناتكم الموقره والتوفيق والنجاح ان شاء الله. بدايتي بديت مو من الصفر، لا، جبت الصفر وبديت بيه، لان رسالة شبابنا العاطين عن العمل والمكملين يعني جامعات هاي يعني لازم يعمل، لان العمل موجود. انا بديت من بسيطة بسيطة والحمد لله والشكر، شوية طورتها، اشتريت ستوته وفتحت بيها، والنوب الحمد لله والشكر، شكرا لله ما ظليت قاعد، فتحت لي مطعم بسيط هماتين والحمد لله والشكر. اجيت هنا فتحت لي مطعم ثاني، والتوفيق من الله، من فضل من الله وفضل هاي الناس اللي دعمتني ووصلتني لهاي المرحلة. الانسان لازم يخلي عنده هدف حتى يوصل للهدف اللي يريده يا بعد قلبي. يعني احنا ما يصير نتكل على الحكومة، الحكومة ماكو تعيينات، لازم احنا ننتبه على نفسنا، نشتغل كل الشغلات الشريفة، يعني الشغل موجود، اشتغل بقال، اشتغل بيع مي، كل شيء، كل شغله شريفه اشتغل بيها، بيع شاي، لا تستنكف، لا تظل قاعد بالبيت. الاخت العراقية خلي تسوي لها page وتروج من يمه وتبيع، يعني العمل موجود. انا مو يقتدون بي، خلي يباوعون علي، خلي يباوعون على ابراهيم الخلاني شلون بدا، وشلون بدا مشروعه بسيط، كلش بسيط، ابسط من البسيط، والحمد لله والشكر، شكرا لله. هسه قدامكم قاعد تشوفونه اسم صار ولامع ومعروف، مو بس بالعراق والله، يعني معروف بكل البلدان ان شاء الله، والتوفيق من الله، والهدف موجود، واكو اكو اكو فكرة ان شاء الله، يعني راح نترس ان شاء الله المحافظات كلها افرع، وبكل مكان راح يصير الخلاني موجود. واني اتشرف بالناس الطيبة، واشكر الناس اللي دعمتني، واشكر قناتكم الطيبة لان سلطت الاضواء علي، الله يوفقهم وادعيكم بالتوفيق. وهذا المطعم مال الناس البسطاء، الناس الفقراء، لان احنا فقراء، ويقول له فقراء احنا والعباس، بس عندنا ميزة واخوتنا ما تنباع كلش عزيزه، لان انتم اخوتي واهلي وانا اتشرف بكم. ويقول له تقتل، يقول له تقتل فلافل ضيم تسوى التعب هاي، وعندك يصير خدود من تاكل هواي، او يا نوره او يا طيبة، هاي من تطلع من الجامعة، لان انا مقابل الجامعة المستنصريه، او يا طيبة يا نوره من تمشين عينك علي، او غير الفلافل هاي من صنع عدي، او يا حلوة من تمشين، يا حلوة من تمشين، يا حلوة من تمشين عينك علي، او غير الفلافل هاي من صنع عدي. ويقول لي يا يمه ما اريد العشق، ويا سراء ما اريد العشق، لفت فلافل كافيه، ولك وياها قوطيه سفن هيك وترد العافية. ويقول له كزبره كزبره وفلفل حار والسمسم الزين، او قبل الحلق يا ناس خد تاكل العين. انا اتشرف بكم، وتحياتنا تحياتنا لكل من يتابعنا، وشكرا لدعمكم لي، والله يوفق الجميع، وتحياتي ورزق حلال ان شاء الله. وانا اتشرف بكم، وهذا مطعمكم وعلي العباس، خلينا نحكي كان بالشعبي، علي العباس. كل انسان ما عنده يجي لهذا المطعم ياكل يحمل ويروح، لان انا احس بيكم وانا داعم لكم ان شاء الله، الحب والسعادة. شكرا لله، شكرا لكم، تحياتي لكم، اخوكم ابراهيم الخلاني.